شكرا لأخ الرئيس. أنا انتهاء بكلام السيد أحمد لاري لما تكلم عن أن المادة كانت واضحة أنه بعد اعتراض الوزير يكون هناك مباشرة بدون مناقشة. هذا الكلام غير صحيح، لأنه جاء بعد قرار من المجلس. الأخ الرئيس، هناك فريقين بعد حديث أكثر الإخوان. هناك فريقين، فريق يتحدث عن أن الموضوع واحد، والفريق الآخر يتحدث عن أنه لا يوجد هناك ارتباط وثيق بين الاستجوابين. ما يحكمنا هنا اللائحة الداخلية نصت في المادة 137 ولم تنص على هذا الأمر في جميع المواد، لأنها علمت أن هذا الأمر نسبي وممكن أن هذا الأمر يكون تقديري، لذلك نصت على أنه يعود القرار للمجلس. لذلك الأخ الرئيس، أنا أتمنى أن يعرض هذا الموضوع للتصويت. شكرا. الله دكتور خالد خير. الأخ نبيل فضل.